بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يعلم بأن الله يرى ألم يعلم بأن الله يرى إن الحسرة كل الحسرة والمصيبة كل المصيبة أن يجد الإنسان راحته حين يعصي ربه جل وعلا. هذا والعياذ بالله هو الخسران المبين الذي حذر الله جل وعلا منه. قال ربنا مذكرا: إن إلى ربك الرجعى. وقال ربنا متوعدا: أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى. فسبحان من لا تخفى عليه من عباده خافية، الطائعون إذا أطاعوه والعصاة إذا عصوه، لكنه حلم الله جل وعلا على عباده. إن من ازدحمت عليه الشهوات وتكاثرت عليه الرغبات يجب عليه أن يواجهها بتذكره لعظمة الرب تبارك وتعالى، أن يتذكر فضل الله جل وعلا عليه ونعمائه تبارك وتعالى إليه. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. عليه أن يتذكر أن كل لذة دون الجنة فانية، وأن كل بلاء دون النار عافية. عليه أن يتذكر أنه ما من أحد إلا وسيوسد التراب وتحل عنه أربطة الكفن ويخلى بينه وبين عمله، إن خيرا فخير وإن شرا فشر، ولا يظلم ربك أحدا. عليه أن يتذكر الموت وسكرته والقبر ووحشته وظلمته والنفخ في الصور وفزعته والصراط وزلته. وأعظم من ذلك كله لو قدر له أن يقبض على لذته المحرمة، بأي وجه يلقى الله بعد ذلك. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. عليه أن يؤدب نفسه بأن يتذكر أنه يجب عليه أن يصبر في ترك ما يفنى ليفوز غدا بما يخلد ويبقى. عليه أن يتذكر ما أعده الله جل وعلا للصابرين على طاعته والمنفقين ابتغاء وجه ربهم. قال ربنا وهو أصدق القائلين: إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. هذا صنيعهم فكافأهم أرحم الراحمين بقوله: فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. اللهم قنا شر ذلك ولقنا اللهم نضرة وسرورا. ألا واعلموا أنكم في يوم الجمعة سيد الأيام فصلوا فيه وسلموا على سيد الأنام ذي الوجه الأنور والجبين الأزهر الشافع المشفع في عرصات. قدمت لكم هذه المادة من فريق جوال الخير. ولمزيد من التواصل يمكنكم زيارة موقعنا على الشبكة العنكبوتية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.